الله بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم سوزو. اليوم عندنا فيديو جديد. اليوم التحدي الكم مو الي. ايه شباب، اليوم طبعا شنو راح اسوي؟ حساب مال بوبجي جديد، اصعد مستوى لحد 40 واعطيه هدية لكم الواحد من المتابعين، واذا وصل هذا الفيديو 500 مشاهدة راح نعطيه الواحد من المتابعين. ويلا خلينا نبدأ. تشوفون هذا الحساب وهاي الصورة ومستوى 1، راح نبدي بيه من الصفر لمستوى 40 ونبدي. يلا، فقبل لا نبدي لا تنسون اللايك والاشتراك، وعندكم هذا التطبيق يخبل وجدا ممتع، تقدر ترسم على اي محافظة اللي تريد ترسم بيها واي دولة، ودربالكم التدمير على الرسومات، دربالكم ترى تبندون. انا تبندت، لازم ينفتح ب2055، يعني شنو هاي؟ ويلا خلينا نبدي يا شباب. راح ندخل اول game، بس قبل لا ندخل خلينا نجمع ذن الهدايا اللي جاي يعطونا اياهن. وخري انتي، okay، تعال تعال انطيني ذني 7. okay بس راح، يلا يلا، النت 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 شباب، النت. okay يلا يلا اطلع، او لا شده. okay اطلع شباب، النت. okay راح ندخل اول game. شنو ما يصير ادخل مصنف؟ شنو شباب؟ شلون صعد مستوى؟ اها، من ذاك من ذنيك المهام. okay راح ندخل اول game ويلا نبدي، بسم الله. راح ننزل عماير عماير. يلا، شنو هاي البدلة؟ جاي يعلموني الاساسيات شباب، والله وقت يعني البوبجي يعلمون الاساسيات يا شباب. هل يا ترى انا افوز او لا؟ ويلا خلينا ننزل، يلا يلا سريع فيديو. شباب الصوت روح، ما ادري منيش شنو. okay الاعدادات شباب، شنو ما عندي اعدادات اني؟ ليش؟ okay هيك خلينا نعدل شوية يا شباب الاعدادات وارجع لكم. عدلت الاعدادات، ما ادري شلون هيك على السريع عدلتن، خليت نص المخفيات. okay يلا بدينا شباب. طبعا شباب اذا وصل هذا الفيديو يعني 500، مثل ما قلت لكم انا بالفيديو بداية الفيديو، اذا وصل okay واحد، okay هذا اول واحد. okay خلينا نلوت. حلو tommy gun، اعطيني مصرية مصرية مصرية، اعطيني هاي المصرية. okay اخذتها شباب. انا مثل ما قلت لكم بداية الفيديو، اذا وصل هذا الفيديو 500 مشاهدة راح انطي هذا الحساب هدية الواحد من المتابعين. ويلا خلينا نلوت العمارة ونرجع على العول، سرع الفيديو. okay وصلنا هذا الطابق. okay اعطينا هاي ال shotgun. okay هنا، okay اعطينا هذا، لا لا ما نريده بعد. شنو نحتاجه هنا؟ ماكو اي شي. خلينا ننزل للعمارة الثانية، سرع الفيديو على العول. قصة السيارة، خلينا نشوف ناس. نزل نزل، هذا لاعب مبين. okay خلينا نسبق له منه. okay ابلع. اوه شباب والله طلقة واحدة مات، لابس نفس بدلة هذا يا شباب. okay ناخذ المسدس، خلينا ناخذ سيارته شباب، خلينا ناخذها ناخذها خلينا ناخذها. okay هاي باقي ما ادري وين راحوا، هيك يمكن يقدر. يلا خلينا ناخذها، وين نروح؟ نشوف الدار يا شباب والرقاد. سرع الفيديو على العموم. okay هذا واحد. ابلع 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 ابلع، خلينا نلوته نشوف شو عنده ما عنده. ابلع، خلينا ناخذ هاي البيسون اللي عنده. okay. حطينا بس ال AKM. حطينا هذا الطلق، وين ماخذه؟ ذب لي المسدس وانطيني بدال ال AK هاي. والله شباب، البيسون قوية، انا اقول البيسون اقوى. اخذ الطلق، اخذ، يلا خل نروح. سرع الفيديو على العود. Awesome. Awesome. بس شباب، هذا حتى الكل باقو. كأنك صوت، حس انت هناك ناس. okay، يلا يلا، سريع، خل نروح، خل نروح، بس لا يبقون الشباب. الكلات كلات راح تروح، ما انا ميت من البرد. شباب، مات، باقوا الكل. انا خلينا نروح نشتري، نشوف. Awesome. يصير نشتري M4 ولا لا؟ بعدنا خلينا ناخذ هاي السيارة. وين نروح؟ الرقاد. okay، يلا سرع الفيديو على العول. okay، خلينا نوقف هنا ونلوت براحتنا. okay، خلينا نطب ملوت، هذا ملوت. okay، عند جنطة ثلاثة، عندنا خوذة ثلاثة، ما نبدأ بجدوم. نروح ذاك. okay، شنو هالفعالية؟ ما ادري ايش فيها. والله خل نروح لها. هاي الاكل. والله اذا نقعد يعطونا. استمتع بالطعام. حلو، اكلت، صعد دمنا. هلا وداني البيت. هنا الواحد هذا ذاك. واحد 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 واحد، تعال تعال لك، تعال. هذه عبالي ما اعرفها. ابلع ابلع، يلا لو. okay، سيجا سيجا سيجا. هذا ال bot عنده سيجا وانا ما عندي. okay، خلينا نعبيها طلع. شباب، والله لا اكذب عليكم ولا اي شيء، قلت لكم هذا الحساب راح اصعد مستوى 40، واذا وصل الفيديو 500 مشاهدة راح انطي لكم، اختار من التعليقات، افوزكم. شنو افوزكم؟ افوزكم واني اصور. يلا يلا، خلينا نكبر هنا على نكمبر. شباب، اني طلعت. okay، يلا، جانا واحد. okay، جانا واحد. لا ولا طلقة. شباب، شو القضية؟ okay، راح اطب له، اطلع له. انا هو عندي SCAR، ما يفيد. ابلع ابلع. طيب، scope 4. okay، يلا طب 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 طب، لا يجينا واحد. طب طب، حلو، الدائرة زقرت. okay، الدائرة صارت صغيرة كلش. سمع الصوت. okay، خلينا نعالج عالج، وخر انت. okay، خلينا ننزل ناخذ سيارتي. وانا هاي هاي. okay شباب، لقيت فكرة حلوة شباب. ليش ما نشيل تابوته ونحطه هناك؟ نقدر نطلع؟ لا، ما نقدر. نحط تابوته هنا. واحد واحد، بس ابغى شباب. ابلع انت، ابلع ابلع لك. حلو، اول واحد، ذاك واحد. ابلع ذاك الكل. okay، ذاك يا ذاك يا، شفته شفته. ابلع ابلع لك. حلو، هذا ليه صار عندنا سبع قلات. okay، خلينا ناخذ السيارة. هسه وقتك، بروح اصعد فوق السيارة، ناخذ الصندوق نحطه هنا هيك. لا يطيح جوا شباب، طاح، ما يفيد بعد. يلا شباب، خلينا نفتر. سرع الفيديو على العود. شغل اغنية حماسية على العود، شغل شغل. انا هنا طوب في الحرب بركان كنا نقرب منهم يخافوني. okay، صار 8، خلينا نظل هنا مرة. شباب، والله يا جو كلات هواي، يعني من انا ظليت مكمل كل ساعة يجي اشعار مال صار هو كاتل له واحد كل ساعة كل ساعة. شباب، شنو شباب؟ هذا عنده حظ، عنده حظ قوي. يلا يلا، خلنا ناكل اكل بيتزا. يلا، وين السيارة مالتنا؟ هاي. شباب، والله اقول هنا ظلن، والله هي الدار هنا يمكن راح تصغر. اي، يلا يلا. okay، هي هم زغرت علينا. okay، نظل هنا، ما نروح، اظل هنا. اغنية. انا من طوب في الحرب بركان كنا نقرب منهم يخافوني، يومين اصول انتصر. بعد ماكو هذول. okay، انت مبلع. okay شباب، شباب، SKS، SKS، انا قوي كلش بال SKS. تعال خل اجربها اكثر، حط ال scope 6 على ال SKS. okay شباب، تعال خل اجرب لكم ال SKS. شوف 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 شباب، شباب، راح اموت، راح اموت، راح اموت. ابلع. شباب، قلت لكم انا قوي كلش بال SKS. والله حلو شباب. okay، بقى 29 واحد بهذا ال server شباب. اي شباب، سمع صوت هادي، سمع الصوت رن. واحد هنا، هو جاي من هناك. اعتقد هناك واحد شباب، واحد ذاك. يا تعال تعال، واحد وين؟ حلو شباب، 15 kill شباب، بغى 16 بال game. okay، هناك واحد شباب، هذا قوي، هذا هذاك، هذا عنده MG3. هذا شباب عنده MG3. شباب، شوف، خف واحد اكو فوق الجبل واحد. okay، شنو هذول الناس؟ هواي. ذاك واحد، بس خليه يطلع. ها، تعال لك. وينهم شباب؟ تعال انت. شباب، والله كلات حلوة شباب. هذا غير game يمكن، ما ادري. خلينا نكمل، والله خلينا نكمل، وهذا ال game منا عنا. وين شباب؟ ما ذاك. لا، ورا ذوكيو. ابلع شباب، 20 kill. okay شباب، 20، 20، 20. ما ادري ايش راح يصير شباب، يمكن راح ناخذ ال game شباب، ناخذ ناخذ، شلون ما ناخذ. okay، خلينا نعالج. هنا اكو ناس هيجي، اكو ناس، اكو ناس هيجي، اكو ناس. در بالك يا سازو، سازو، در بالك. دير بالك يا سازو. okay، دير بالك، دير بالك. okay، هنا واحد، هنا واحد ابيض. هاي شباب، يضحك عليه هذا ال bot. Okay، والله خلنا اجي، بس ان شاء الله ما يقتلني. تعال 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 تعال. تعال شباب، سكت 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 شباب، سكت. أربعة مات. okay، واحد. شباب فزنا فزنا شباب، فزنا We're the فزت، best. اخذت الاول شباب، والله حلو. شوفوا التمثال شباب. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك و bye bye.